تخيلي بعرف وحدة صار لها اسبوع ما تحممت. اي والله، وكل البيت عم يشم ريحتها، وريحتها كل يوم عم تزيد وتزيد، وهي عاملة حالها مو عارفانة ولا شامة شيء. شو هاد؟ عم تتخيلي انت؟ يلا حبيبتي على الحمام، يلا. عم تتخيلي قال. يلا اشلحي يلا. يا طيب القلب وينك، حرام تهجر ظنينك، مشتاق لك يا حياتي، عسى يردك حنينك، يا شوق عيني لعينك. وبعدين معك يا ست ميمي، أنا 65 مرة قلت لك ما تقعدي لي من غير ملابس، ها؟ ولا إمتى يعني أنا بدي أقعد هيك أنا بهالمشاكل؟ فضحتونا في كل تعالي عم بحكي معك، أنا عم بحكي معك، خلص مو وقت الزعل هلا، روحي هاتي بيجامتك وبس عم بحكي، يلا.